يد الازميل، دي حته خشب زان، وده الازميل اللي هنعمل له اليد. ده الازميل بتاع النقر اللي بيتعمل بيه النقر. ده ازميل منهم يعني، في كذا شكل، مش كذا شكل، او نقدر نقول كذا مقاس ببيفل مختلف. البيفل اللي هنا بيبقى مختلف شويه. هنعمل له يد. كنت شاريه قديم واليد بتاعته كانت وحشه جدا، هننضفه وهنعمل له يد وهنشوف مع بعض.